اهلين اختي، يا ميت السلامة، تفضلوا تفضلوا، زارتنا البركة. اهلين اختي، شلونك، شلون صحتك؟ والله الاولاد هلكوني كل يوم كل يوم، خدينا عن خالي وخدينا عن خالي، قلت بجي لعندك. تفضلي تفضلي، ليش واقفين على الباب؟ تفضلوا تفضلوا، يلا فايتين، يلا اولادي تعالوا فوتوا فوتوا. اهلين خالي، شلونك؟ الحمد لله ابني الحمد لله، انت شلونك؟ والله كبران يا عبودة. الحمد لله خالي الحمد لله. ماما هاي العطاولة، ايش شو العطاولة؟ اول مرة بشوفها، ايش هاي العطاولة؟ ابني هاي شوكولاتة، ينعمها في ترينك، شقد بتحب تنكت انت. شوكولاتة الله ما بتعرفها؟ والله ما بعرفها يا ماما، اول مرة بشوفها بحياتي، ما بتجيبوا لنا منها انتو طاول. خالي طعميني منها، طعميني. لك لا تطعمي لا تطعمي، هذا عم يمزح عم يمزح، هذا بدي افتح له قناة على التيك توك بكره بس يكبر. يلعن عرضك شقد بتحب تنكت، الله ما بتعرفها للشوكولاتة، شوكولاتة ايش بك؟ والله يا خالي ما بعرفها. زاب والله.